اليوم إن شاء الله في حلقتنا حنتكلم عن القاهرة مصر، وحنتكلم عن مشهد القهوة المختصة هناك، ومعانا المدرب المعتمد مؤمن عبادي. أهلا وسهلا فيك. يا أهلا وسهلا فيك يا سارة، وأهلا بكل السادة المشاهدين اللي راح يشاهدوا الحلقات هذه إن شاء الله. أعرفكم بنفسي، أنا مؤمن عبادي، مدرب معتمد في منظمة القهوة المختصة ومقيم جودة بن معتمد من معهد جودة البن، ومدرب معتمد من باريستا هات الجروب. يا أهلا وسهلا فيك يا سارة. ما شاء الله، أهلا. قل لنا عن تجربتك. تفضل. والله تجربتك في التجربة مصر. كانت من أول ما نزلت إجازة في يناير اللي فات. كان صراحة المشهد جدا مختلف عن ما تركته آخر مرة في 2019 تقريبا. كان في مكان واحد بس هو ظاهر بصورة القهوة المختصة، كان إسبريسو لاب. كان فاتح في كذا مكان، يعني كان له فرع أو اثنين، وكان هو الوحيد المتصدر المشهد في هذا الوقت يعني. لكن رجعت لقيت ما شاء الله في أسماء كثيرة موجودة، في أماكن كثيرة موجودة فتحت في السوق المصري. يعني منها سبيشاليتي بون، كاري كوفي كولكتيف، منها محمصة سوشيال أول. والجميل في الموضوع إنه اللي بدأ يفتح حاصلين على كورسات ودورات معتمدة، تعلموا عن القهوة قبل لا يفتحوا، تعلموا عن البزنس حقهم، وبالتالي بدأوا يقدموا موديل من البزنس هو في محمصة وفي مقهى في نفس الوقت. يعني انت لما تدخلي تعيشي التجربة كاملة، يشرحوا لك عن البن، يشرحوا لك عن القهوة. انا كنت متفاجئ جدا صراحة من المستوى اللي وصلنا اليه، ولكن نقدر نقول انه احنا ما زلنا في مرحلة الجنين في السوق المصري، في انه احنا عندنا القدرات والامكانيات وعندنا اشياء كثير جدا نقدر نسويها، ولكن ما زلنا في مرحله الجنين. ولكن الجنين اللي قاعد ينمو بصحه جيده، انا هذا من وجهه نظري اشوفه، اللهم لك الحمد، يعني انه هذا شيء يبسط في السوق المصري. الحمد لله، جميل جدا، وخاصة أنه عشت فترة طويلة في السعودية وكنا مبسوطين فيك هناك، بس رحت إجازة، والآن أتمنى أنك تتصدر وتقود القهوة المختصة هناك بخبراتك وبكل اللي يعني أفدتنا فيه هنا في السعودية. أكيد إن شاء الله حيكون له يعني فائدة عظيمة يعني في مصر إن شاء الله. بس كيف، هل في فرق كبير؟ يعني مثلا هل لقيت إنه في عدد كبير من المقاهي فتحت، ولا هو بس مجرد يعني مقاهي صغيرة بس إنه فعلا شغالة على نفسها؟ والله المفاجاه هنا انه انا اقارن بدايات السعوديه وبدايات في مصر حاليا. الجميل هنا انه في اشياء مشابهه، يعني خلينا نقول انه موديل انه يفتح محمصه ومقهى مع بعض، هذا شيء جيد وشفناه في البدايات في بعض الاسماء، في خطوه الجمل وبيت التحميص، وهذول الرواد طبعا الموجودين في السوق وسواق القهوه. أكيد. بدا بمحمصه وبدا بعد كده بمقهى، او بدا الاثنين مع بعض. والتحدي الكبير هنا انه الاشخاص هذول الموجودين في السوق المصري انهم قاعدين ينشروا ثقافه القهوه المختصه بكل ما اوتوا من قوه. يعني لما ما شاء تدخل الله. مكان تبدا الاشخاص رغم انه في تحديات كبيره جدا، وهذه واجهتنا في البدايه في السوق السعودي وحاليا بتواجهنا، لكن احنا عندنا اللهم لك الحمد القدرات على ان احنا نتخطى هذه الصعوبات ونواجه هذه التحديات. فانا لما ادخل اي مقهى اشوف انه الباريستا شغوف جدا انه يتكلم عن القهوه، ويتكلم عن الاداه اللي يحضرها لك، ويتكلم عن المعلومات، ويقول لك ايش الخصائص اللي تحبيها في كوب القهوه. فهذا شيء جدا مهم ودليل على انه مرحله التعليم لها اهميه كبيره ودور كبير جدا في رفع وعي المعدين القهوه في السوق المصري. طب سؤال، هل الناس متقبلين هذا الشيء؟ يعني هل في إقبال على هذا الموضوع؟ بصراحة مش نسبة كبيرة، يعني خلينا نقول احنا عندنا هنا نقول العملاء في فئات، في الاي والبي والسي، وفي الاي بلس والاشياء هذه. الحين الامور كيف ماشية في مناطق معينة وفيها اشخاص، هذا حصل اكيد قبل كده وحصل في السوق الخليجي كله. في مناطق معينة فيها اشخاص قد سافروا برا، راحوا شافوا القهوة المختصة، سمعوا عنها، شافوها في بعض المقاهي، جربوها، فاصبح هو اللي يعمل لك دعاية غير مباشرة ومباشرة كمان. يعني يدخل عندك في المكان، عارف انا شربت قبل كده فلتر كوفي وبي 60، كانت القهوة اثيوبية في مكان ما في ملبورن او الكلام هذا كله. فبالتالي هو يبدا يقول لاصحابه جربوا الفلتر كوفي هذه،
اول ما يجيب لهم اول ما يجيبهم المقهى يبدا يجرب معاهم القهوه المختصه وايش هي القهوه المختصه، حتى العميل نفسه يبقى عنده معلومات اخذها من خلال تجربته السابقه. فبالتالي بيساعدك كمان على انه احنا نرفع الوعي عند الناس، ننشر الثقافه، نخلي الناس تستمتع بالتجربه بشكل كامل. ما شاء الله، جميل جدا، خاصة أنه يعني في القاهرة أكيد عدد المقاهي يعني سواء مختصة أو لا كبير جدا، هذا جزء من جدا الثقافة. جدا جدا فوق الوصف، طبعا طبعا اكيد، وهذا راح نتكلم عنه ان شاء الله باذن الله تعالى. فخليها للحلقة القادمة نتكلم عنها، ونتكلم أكثر عن مشهد القهوة المختصة في القاهرة، أم الدنيا في مصر، أم الدنيا. فالله يعطيك العافية مؤمن، ونشوفك في الحلقات القادمة ان شاء الله. ميرسي جدا لك، مع السلامه.